السلام عليكم ورحمة الله. ليلى عبد اللطيف سيدة التوقعات تذكر بالأسماء رحيل 3 زعماء عرب، وأخطر حلقة في ظهور جديد لعالمة الفلك اللبنانية. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. وأهلا ومرحبا بكم معنا في أجرأ حلقة مثيرة مليئة بالأحداث المتوقعة لنهايات عام 2026 وبدايات عام سيدة 2027، حيث تتنبأ سيدة التوقعات لبعض الدول والشعوب والشخصيات، وذلك تبدو المنطقة العربية كما تصفها ليلى عبد اللطيف كأنها فوق بركان نائم ينتظر لحظة الانفجار. تقول ليلى عبد اللطيف إن الأشهر الأخيرة من عام 2026 ستكشف عن أحداث غير متوقعة وتحولات سياسية ستصدم الشارع العربي، وتفتح أبواب أمام تغييرات كبرى في موازين القوى، حيث ترى ليلى عبد اللطيف إن المرحلة المقبلة سوف تشهد تبدلا للوجوه والقيادات، وذلك سيغادر المشهد، بعضهم سيغادر بإرادته أو بغصبا عنه لم يكن في الحسبان، وآخرون سيصعدون بسرعة لملء الفراغات التي تتركها هذه الأحداث. تقول ليلى عبد اللطيف مع نهايات عام 2026 سوف يشهد العالم غياب شخصية سياسية بارزة في العالم العربي نتيجة شيء صحي حاد يؤدي إلى إعلان حالة حداد رسمي وشعور بالحزن في الشارع العربي. ترى ليلى عبد اللطيف إن هذا الحدث سيكون بمثابة إشارة لبداية سلسلة من التغيرات الكبرى، وتبدأ دول عربية أخرى بإعادة ترتيب أوراقها الداخلية لتفادي أي فراغ في السلطة، حيث قالت سيدة التوقعات إن عام 2027 ومع بدايته لن يكون عاما عاديا، بل عاما صعبا مليئا بالمفاجآت الكبرى. سنسمع عن رحيل قادة وظهور آخرين وتبدل وجوه وتبدل في العلاقات بين دول عربية لم يكن أحد يتوقع تقاربها أو تصالحها، حيث توقعت ليلى عبد اللطيف أن المنطقة سوف تعيش بين الحزن والتوتر في الأشهر الأولى من عام 2027 حين تبدأ هذه القوى بالتماسك من جديد، لكنها حذرت من أن هذا العام سيضع الأنظمة أمام اختبارات قاسية، بعضها سياسي، البعض الآخر إنساني وصحي وأمني، حيث تقول ليلى عبد اللطيف إن الأشهر الوسطى من عام 2027 وتحديدا ستحمل أخبارا مفاجئة تتعلق بزعماء عرب عرفهم الناس لسنوات طويلة. توقعت أن واحدا من هؤلاء القادة الذين تجاوزوا مرحلة الشباب بسنوات سيغادر الحياة بعد صراع مفاجئ مع المرض، ليعلن خبر وفاته رسميا وسط حزن كبير وردود فعل من قادة العالم. وقد تنبأت أن هذا الحدث سيخلق فراغا سياسيا واضحا داخل بلاده، لكن الانتقال للسلطة سيكون منظما وسلسا كما يكون، وقد تتولاه شخصية قريبة من الدائرة العائلية أو السياسية نفسها. في المقابل توقعت ليلى عبد اللطيف أن زعيما آخر سيصاب بأزمة مفاجئة خلال حدث عام أو خطاب تلفزيوني سيحدث إرباكا إعلاميا واسعا، ستقطع البرامج لبث بيانات رسمية عاجلة. قالت إن هذا الزعيم سيغيب عن الأنظار لفترة طويلة قبل أن يتم الإعلان عن تغييرات قيادية داخل حكومته. ترى ليلى عبد اللطيف أن هذه الأحداث لن تكون مجرد مصادفات، بل نتيجة لضغوط سياسية وصحية تراكمت منذ سنوات، وأن أقدار السياسة أحيانا أسرع من خطط البشر. وفي خضم هذه التطورات تنبأت ليلى عبد اللطيف
بحدوث رحيل ثالث يثير العواطف والدهشة في نفس الوقت، حيث سيغادر زعيم عربي آخر المشهد في ظروف غامضة لا تعلن تفاصيلها كاملة في البداية، مما سيفتح بابا للتكهنات والشائعات. حيث توقعت ليلى عبد اللطيف أن هذا الحدث الثالث سيكون بمثابة نقطة تحول في العلاقات بين عدة دول عربية، سيعقبه لقاءات طارئة ومشاورات مغلقة بين قادة المنطقة لضبط الإيقاع السياسي ومنع الانزلاق نحو فوضى أكبر. ومن ضمن أبرز توقعاتها أن مرحلة ما بعد منتصف عام 2027 ستكون مرحلة صعبة سياسيا وأمنيا على أكثر من دولة عربية، فمع رحيل بعض الزعماء الكبار ستبدأ أيضا الدول بمواجهة تحديات داخلية وصراع على النفوذ، محاولات لإعادة ترتيب مراكز القرار، وأحيانا محاولات انقلاب ناعمة خلف الكواليس. ترى ليلى عبد اللطيف في هذه الأمور وأن هذه الأنظمة سوف تلجأ إلى تعديلات دستورية عاجلة لتأمين الاستقرار، بينما ستشهد دول أخرى تعيين وجوه شابة جديدة في مواقع سيادية وقيادية لم تكن متوقعة. قالت إن نهاية عام 2026 سيسجل عودة الجيل الجديد مع بداية 27، وذلك سيتولون مناصب وزارية وسيادية كبرى في أكثر من بلد عربي، وذلك يكون بدعم من القوى الداخلية والشعبية. كما توقعت أيضا ليلى عبد اللطيف من ضمن توقعاتها أن بعض الشعوب ستفاجأ بخطابات مصالحة بين دول كانت متوترة منذ سنوات. قد نرى عودة السفراء وفتح الحدود بين بعض الدول الخليجية والعربية، لكنها حذرت في المقابل من أن أحداث الاغتيال أو التصفية السياسية قد تطال برأسها من جديد، وأن كانت محدودة ومحسوبة بعناية في محاولة من أطراف خفية لإعادة خلط الأوراق. حيث ترى ليلى عبد اللطيف أن ما بين الصيف والشتاء أو ما بين الخريف والشتاء من عام 2026 لعام 2027 ستشهد بعض العواصم العربية تبدلا غير مسبوقا في السلطة، سيكون مزيجا من القدر والسياسة في آن واحد. تقول سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف إن ما بعد نهاية 26 لن يكون هادئا الوضع كما يظن البعض، بل سيكون مرحلة التحولات الصامتة، كما ستتبدل المواقف بين هذه الدول تتبدل في الخفاء وتعقد تحالفات في الليل قبل أن تعلن في وضح النهار. حيث ترى ليلى عبد اللطيف أن نهاية عام 26 سيشهد ظهور محور عربي جديد سيضم 3 دول عربية مؤثرة لتوحيد كلمتها في وجه التحديات الاقتصادية والسياسية العالمية، خصوصا في ظل تقلبات أسعار الطاقة وتغير موازين القوى بين الشرق والغرب. حيث تنبأت أن هذا المحور سيكون له دور بارز في تقريب وجهات النظر بين الدول الخليجية والعربية. هذه بعض التوقعات التي توقعتها ليلى عبد اللطيف مع نهايات عام 2026 وبداية عام 2027. في النهاية أشكركم، وما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة، وشكرا لكم وإلى اللقاء.